السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو بيولوجي مولكيولير، وبطبيعه الحال غادي نديرو الكلوناج بولاريزي اي نون بولاريزي. هذا هو العنوان ديال الفيديو. غنديرو كلوناج بولاريزي اي نون بولاريزي، وغنشرحوه مزيان بطبيعه الحال. كما تشوفوا معايا في هذا الشيء، ما نتوهش دابا في هذا الشيء. في الفيديو اللي قبل درنا سميتو كلوناج مولكيولير، ودرنا عليه عامه وشفنا شي حوايج مهمين وباش تفهموه بطبيعه الحال. فهمنا شنو هما ان فيكتور، شنو هو ايتترا لي فيكتور تنديرو كيفاش نديروه ايتترا. شرحتو مزيان، سي تري بيان. وهنا غنديرو واحد الانواع منه اللي هو بولاريزي، كاين بولاريزي نون بولاريزي، وتعطيو فيه تمارين. الفيديو اللي فيه واحد التمرين ديال نون بولاريزي نحطو ابخي على فيديو ان شاء الله. المهم دابا نفهمو كلوناج بولاريزي. كما تشوفوا معايا هنا القاعده اللي فيه هي deux enzymes différents. تنستخدموا واحد جوج ديال لي زونزيم ديفيرون، و تيكون عندنا ان بروموتور اورينتي، يعني غادي في السونس واحد. هو البروموتور غادي في البروموتور، عرفناه شنو هو البروموتور هو اللي تيلصق فوقو اش لا ار ان بوليميراز، ولا ار ان بوليميراز تدير لي النسخ الاستنساخ ديال لا دي ان و ار ان ميساج صافي. المهم كما تشوفوا معايا عندي واحد الدي ان ديالي، هاد الدي ان يكون ديال السوري ولا يكون ديال جو سي با. المهم تنقطعو ب دو زونزيم ديفيرون. قلنا تنقطع باش ايكو ار 1 ها هو تنقطع هنايا، و تنقطع بالبام اش 1 هنايا. تيقول لي بام اش 1 ياك. هادو سي سون دي زونزيم دو ريستريكسيون، انزيمات ديال القطع، قريناهم في اس 3. المهم تنقطع لا دي ان ديالي هنايا وهنا. تنجي البلاسميد، هاد سيت اون بلاسميد. البلاسميد اللي ما عرفاش فهي سيت اون موليكول ديال لا دي ان، تكون سيركولير عامه وبيكاتينير كما تشوفوا معايا. حتى هي تنجيو تنقطعها بنفس لي زونزيم حدا البروموتور نتاعها كاين. المهم لما نتلفكم، المهم تنقطع بايكو ار 1 وتنقطع بالباماش 1 كما تشوفوا معايا. سي تري بيان. دونك فاش نقطع انا بنفس لي زونزيم هنا ونفس لي زونزيم هنا، خصني ندخل هادشي اللي قطعت انا، ندخلو في هاد البلاصه هادي. ها هو جبتو، ها هو دخلتو كما تشوفوا معايا. هما دخلو كما تشوفوا معايا، دخلات. ولكن خصكم تردوا البال اش كتب لكم هنا كتب لكم هنا ا تي جي. كما تشوفوا معايا ا تي جي ستون، يعني من هنا بغيت نسخ انا هاد السيكونس من هنا من ا تي جي حتى لستوب. كما تشوفوا معايا هاد ستوب هادي هي ديك دوك لي باز اللي دوك لي ترينيك اللي تعطيونا. كاينين ثلاثه تعطيونا ستوب ولا مع اربعه. المهم ها هي ستوب ياك. سي تري بيان. دونك ا تي جي فين كاينه؟ كاينه 5 بريم ا تي جي، عاد ستوب عاد 3 بريم. ها هي 5 بريم ا تي جي ستوب، ولتحت 3 بريم 5 بريم. ها هي 3 بريم 5 بريم. سي تري بيان. داكشي مرتب مقاد زوين. ها هو البروموتور اورينتي، غادي لا ار ان بوليميراز هنا وتنسخ لي هادشي. ولكن الاستنساخ حنا غادي نديرو غير بغان واحد. ها هو لا الدي ان ديالي نفس هذا نجيبو هكا نحطو هنا. ناخد هذيك البارتيه اللي بالصفر. هاي باردون، تناخد هاد البارتيه اللي بالصفر، ها هي تنجيبها من البروموتور تاع الصفر، نرجع نحطها هنايا. هاي هذا الدي ان، هذا نفسه باش نفهمو مزيان. بروموتور ها هو غيلصق فوق لا ار ان بوليميراز، وغتمشي لا ار ان بوليميراز وغتنسخ ليا اش. هاد في تنديرو الاستنساخ ديال لا دي ان تعطينا اش. تنسخو بغا واحد ماشي بجوج، نسخو لتحتاني كيما تشوفوا معايا 3 بريم 5 بريم. نسخوه 5 بريم 3 بريم. ها هو سي لا ام ميساج نسخناه. سي تري بيان. كيما تشوفوا معايا هنا عندي ا تي جي. البروموتور راه كاين هنايا ما رسمتوش، بتولي ا تي جي ا. الكومبليمونتير ديال ا في الاد دي ان هو اش؟ هو تي، والتي هي ا والجي هي سي. سي تري بيان. ولكن في ا ار ان ميساجي فالكومبليمونتير ديال ا هاي كما تشوفوا معايا ديال ا في ار ان ميساجي في ار ان تتولي ا يا يو، ولكن تي تبقى يا ا. على ا يو جي لقينا هنايا ا يو جي. سي تري بيان. وهو كودو ستوب ار ان ميساجي اش غادي نلقى؟ سانتيز ديال بروتين. وفي هاد البولاريزي ديما حتى الا مشى ليا على هاد الشكل هذا تلقى سانتيز دي بروتين. ولكن في النون بولاريزي كاين واحد الاختلاف بسيط، وكاين جوج ديال لي كافيه. نشوف معانا دوزيام كا. باردون مشينا هنا. كلوناج نون بولاريزي تنديرو اون سول انزيم دو ريستريكسيون، تنقطعو بان انزيم وحده في جميع البلايص. نديروش هنا النوع ديال الانزيمات، وكاينين جوج الحالات. نبداو بالحاله الاولى اللي هي تنشرح هنايا. كما تشوفوا معايا عندي لا دي ان ديالي ها هو،
ATN يكون ديال السوغي جو سي با ديال من. عندي ايكو ار 1 وعندي ايكو ار 1، يعني تنقطع هنا وتنقطع هنا نفس الانزيم. هنا ا تي جي وهنا ستوب. لي زونزيم انا درت لكم هذا باش تفهموا مزيان. المهم 5 بريم 3 بريم هنا 3 بريم 5 بريم سي تري بيان، غادي في لو سونس بارفيت. دونك هنا عندي البلاسميد ديالي اللي هي سي ان فيكتور ايكو ار 1 ايكو ار 1 باش قطعت هنا باش تنقطع هنا وتندخل هذاك هنا تندخلو هنايا. ها هو دخل كيما تشوفوا معايا نفس السونس نفس الترتيب. هيا 5 بريم ا تي جي ستوب 3 بريم. هيا 5 بريم ا تي جي ستوب اكسيتيرا، يعني بحال المثال اللي بحال شفنا في بولاغيزي داكشي مرتب مقاد نفس القضيه. هي ا تي جي ستوب اكسيتيرا ا دي ان بعطينا ار ان ميساجي داكشي مقاد مزيان. سينتيز دي بروتين. الاختلاف هنايا في هاد البروميي كا مع البولاغيزي هذا هو غير في لي زونزيم لو ريستريكسيون. هنا تنديرو نفسهم تما تنديرو جوج. ولكن الدوزيام كا في هذا هي هادي باش تشوفوا معايا دابا وهي اللي شويه تدير بالبلال. المهم دو كا هاي دوزيام كا نفس لا دي ان ديالي فيه ا تي جي ستوب اكسيتيرا نفس سميتو بقى نعاودو في الهضره. بلاسميد ديالي تا نقطعو بنفس لونزيم الحالات بحال هنا اللي شفنا. ولكن فاش تنجي البلاسميد ريكومبينو يعني فاش ندخل هذا لهنا تيدخل شويه هذاك تيدخل مقلوب. شوفوا معايا هنايا نورمالمون خص تكون ا تي جي اللي هنا ياك يعني الفوق دخل مقلوب بحال قلتي دخل مقلوب. هاد السيد تقلب ودخل مقلوب معندكش دار هكا دار واحد الطوره ها ودخل. المهم ولا ستوب هي اللي هنا هي اللي قريبه للبروموتور. ستوب لا كانت تعرفوا شنو هي ستوب راه لا بديت دير لا تراديكسيون ما تعطيك والو لا بروتين لا اسيد اميني ما تعطيكش اسيد اميني دونك ما كاينش بروتين. المهم لا غير ان بوليميراز تجي هنا كيما تشوفوا معايا وبدات تنسخ ليا فهادشي. ها ونجيو نديرو السامين هاكا ونجيو هنا كيما تشوفوا معايا. ها هي شنو هي هذا لا دي ان ديالي الدي ان هذا باقي ما نسختوش ياك. على البروموتور لا غير ان بوليميراز تلصقينا وغتبدا تجيو تنديرو كنا الاستنساخ اللي بغا واحد نديرو داك اللي تحت هنايا اونتي سونس. هذا سونس هذا اونتي سونس. المهم تنجيو لهنايا ستوب ا تي جي تنجيك بريم. هيا ستوب ا اي جي راه تعطيني ستون كودونت. المهم كودون ستوب هاو يبقى هو هنا يو اس سي. علاش حيت ا في لا ان ميساجي تتولي يو و تي تبقى ا و جي راه هي سي ديما. المهم بحال قلتي هنايا با دو بروتين. علاش حيت هنا 5 بريم مثلا من هنا باش بدا سميتها لا تراديكسيون عندك كودون ستوب وكودون ستوب. بديتي بكودون ستوب بحال ما كايناش لينيسياسيون دو لا تراديكسيون يعني المرحله الاولى باش بدا لا تراديكسيون ما كايناش. دونك راه ما عندكش دي بروتين والسلام عليكم. هذا هو الكلوناج نون بولاريز فيه جوج الحالات يا اما تعطيك دي بروتين ولا ما تعطيكش دي بروتين. وغندير واحد ليكزيرسيس فيه مهم فاش يكون عندك بزاف ديال لي بروموتور واحد ديرها واحد ديرها وانت خصك تعرف الاتجاه تلعبوا بك في ليكزيرسيس تيكونوا ساهلين ما صعبش بزاف. المهم راه غادي نحط لكم فيه التمرين وان شاء الله غادي تفهموا مزيان داكشي بالراحه. ايوا صبر مزيان وما تدوش الفيديو وراه غادي تفهم مزيان. الا بقيتي ما تصبرش زربان راه ما تفهمش مزيان وبالتالي ما غتجيبش مزيان. واخا انت فاهم كاع ما تجيبش مزيان. حنا بلا نجيبو مزيان كاع. المهم نقاط المخيره 20 كاع ان شاء الله على شله.